You guys، j'espère que راكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم une vidéo في Garden City واللي كنتو طلبتو déjà مني باش ندير لكم فيديو فيه. So يلا نروحوا في الرحبه باش ندورو لتمات ونديكوفريو الحالة وندورو في les boutiques ونسيو un restaurant من les restaurants تاعهم. كيما عودتكم déjà نسيو كل خطره restaurant جديد ولا بلاصة جديده. Voilà، ولا كانت la première fois تشوفوا la vidéo تاعي، ما تنساوش ديروا لي abonner وتاكتيفيو les notifications وديروا لي j'aime في طريقكم. Voilà، merci. Alors كيما شفتوا هنايا كنت خرجت بكري باش نفري شغلي، après حكمت طريقي باش نتلاقى بصاحبتي. تفاهمنا نتلاقاو في شراقه. هنا كان خماري مخرب، ما كنتش حنديرو هكا، c'était prévu زعما نديرو style واحد اخر، mais كان البرد الصباح ربي كان يسقل، donc درتو هكذا. قلت après كي نلحق لتمات نسقم خماري. Voilà، كيما هنايا حكمنا ياسر destination vers Garden City. اليكنا وصلنا على ال Garden City guys. So هنا guys لحقنا لل centre commercial، donc destination الاولى اللي نروح عليها c'est bien sanitaire باش نسقم خماري كيما قلت لكم وندير bavette، parce que في الدخلة bien sûr قالوا نديرو bavette وانا ما قدرتش نديرها وما جبتش l'attache باش نديرها. Voilà، donc ولا كنتو حابين ديكوفريو الحلقة تبعوا la vidéo للخر. كيما شفتوا هنايا في الهبطه قريب ما طحت parce que كنت شاده التليفون نصور وما شديتش l'équilibre تاعي. Anyway، الحمد لله ما طحتش. شوفوا دوكا هاد الكوينه شحال شابه، فيها le décor هذاك بزاف شباب. Donc حبسنا هنايا باش نصوروا، قعد صاحبتي واختها يتصوروا وانا قعدت مقابله شميسه ندي شوية vitamine D، نستغل هذيك الفوائد شوية تاع الشميسه. كيما على بالكم كاين بزاف فوائد تاع الشميسه، مضادة للاكتئاب و et cetera. Donc كانت هذيك الشميسه الحنينه هذيك، نقعد نحكي لكم غير على الشميسه parce que نحب الشميسه بزاف. Donc voilà، قعدت نتصور شوية هكاك تمات. Après زدنا تصورنا هنايا قدام هذه تاع زاغا. تقدروا تشيكيو الانستغرام باش تشوفوا les photos، نخلي لكم الانستغرام تحت في le box ولا نخليه لكم لهنا دوك نكتبه لكم. وقعدت دوكا نحوس على sanitaire باش تاني كيما بالكم نسقم خماري، مازال ما سقمتوش ونكملوا la suite. Mais ما تزابيوش parce que مازال la vidéo طويلة ومازال نزيدو نسيو des restaurants وندورو شوية في les boutiques. كيما شفتو زدنا درنا une pause pour les photos. Voilà، fallait qu'on profite parce que دينا شوية بكري، ما كاينش الغاشي بزاف، c'est les vacances donc تتعمر الحالة ويجوا les photos ماشي شابين. Franchement des photos معاك الناس derrière ما يجوش كشابين. And finally voilà لقينا sanitaire، قعدت نصور شوية في المراية قبل ما نتسقم خمار. ودوكا رايحين نشوفوا after before guys، et 1 2 3 et hop. زعما changement كبير، mais c'est juste حطيت un rouge à lèvres voilà وسقمت خماري، درتو هذاك درتو style مختلف على قبل وهذا ما كان. دوكا رايحين نفطروا parce que انا vraiment هنا بدات كرشي تعيط. دوك دينا quelques photos selfie كتعرفوا في sanitaire everywhere. Non franchement كانت كرشي تعيط هنا. Donc الحاجة الاولى بعد ما سقمت روحي رايحين نفطروا باش قبل ما يروح هاد المكياج تاع الرويس. بلاتي نصورو نفطرو دركا، رانا جيعانين. هيا يلا. Alors هنايا طلعنا في l'ascenseur بعد ما درنا شوية في premier étage، ضربنا داره خفيفة برك باش نطلعوا ل troisième étage وين كاين les restaurants. وكنا دايرين واحد في بالنا باش نسيوه اليوم اللي هو اسمه Jungle. Voilà، عنده style بزاف شباب. كانت بعثته لي صاحبتي، شفتو sur انستغرام، قالت لي هذا نروحوا ليه ونسيوه. Donc ها هوك هاوليك وين جاي، رايحين ندخلوا ونسيوه في رحبه، نسيو الماكله، نشوفوا ال service و les prix ونشاركوه معكم ونمدولو une note. So let's go. Alors هنا صورت لكم les prix تاع les boissons بعد ما صورت لكم قبل les prix تاع les plats. D'ailleurs تلقاوها sur انستغرام في la page تاعهم، نخليها لكم في le lien تحت. دوكا نشوفوا l'avis تاع صاحبتي concernant les boissons. كتوري فيا واش رايك مدام في ال jus؟ هذا nul، درنا والو. Mojito. Ça va, OK. Ça va بصح par rapport ال prix هكا ما درنا والو. Et voilà، donc لحقتنا la commande تاعنا. انا كومونديت chicken burger مع اخت صاحبتي تاني كوموندات كيما انا، وصاحبتي كوموندات هذاك le plat خليت لكم اسمو، جاي viande farcie و fromage. Voilà، انا de vue يعني نظره j'étais satisfaite par rapport واش كنت نستنى. Ça va، يعني يقول لك العين تاكل قبل الكرش. Donc دوك نشوفوا l'avis تاع صاحبتي. شنو واش رايك؟ Ça va، نظرة مازال ما دقناش. Les burgers تاعكم ما شاء الله، ما كاين يعني هذه الطرش. شوفي هذه ça va غروس، ça va بسماتي طوماطيشه ما عندها حتى معنى، طرشي ما عنده حتى معنى، زرادي هذه ما عندها حتى معنى. Donc انا هنايا نبدا ناكل نسيي نقولوا بسم الله ونولوا لكم من بعد كاع كي نكملوا كي نقضيو على الحالة ونقول لكم l'avis تاعي على ال côté بنا. Voilà، وشنو انا هنايا دوكا تعذبت مع هذاك البرجر parce que شتو كي تكومونديو برجر عالي ولا double ولا double لا يكون فيه بزاف تتعذبوا معاه parce que ما تقدروش تشدو. En plus هاد البرجر كان يسير genre vraiment توسخر روحتيكم كي دراري صغار. ضحكت في la vidéo، صارت لي كيما في la vidéo passée مع صاحبتي، ضحكت عليها كيش كانت تاكل. Donc انا صارت لي هاد المرة. وهنا وريت لكم داخل واش جاي فيه، شغل دايرين champignons ولا les steaks تاع الدجاج، vraiment بزاف عبيها. حبيت نصور لكم الداخل واش كاين، وحبيت نقول لكم باللي كانت الماكلة تستاهل par rapport le prix، par rapport le service، par rapport le décor تاع البلاصة. Donc j'étais satisfaite vraiment. Donc en général نمدولو une note ونخليكم la note هنايا. واش حبيت نقول لكم هنا باللي côté sanitaire عندهم juste وين تغسلوا ومرايه. Donc هنايا خلصنا واش كلينا voilà، ورانا في طريقنا باش نخرجوا. J'espère عجبكم ال restaurant تاع اليوم. انا voilà بديتكم l'avis تاعي، ولا رحتوا له déjà وكليتو عنده تخلوا لي l'avis تاعكم تانيك sur في les commentaires باش يقراوها الناس. ويلا نكملوا ندوروا نضربوا داره في le centre هذا ويلا. So دوكا راح نخليكم تضربوا دارة معايا، تشوفوا شوية حوايج، parce que على بالي بلي تحبوا بزاف تشوفوا واش كاين واش ما كاش في les boutiques. حبيت نقول برك commentaire خفيف باللي remarquيت بلي تجيبوا حاجة شابه par rapport هنا centre commercial، parce que هاد السمانه رحت ضربت دارة عندنا في centre commercial تاع باب الزوار، يعني قصدي parce que جاي juste à côté، يعني قدامنا. Donc كاين différence par rapport هنا، جايبين شوية حوايج شابين، mais côté prix toujours la même chose، voilà. So guys، قربنا لنهاية الفيديو. J'espère تكون عجبتكم la journée معايا اليوم. حبيت نديكم معايا pour les gens تانيك اللي jamais راحوا، jamais جاو وحبوا يجيو، حبيت نمد لكم فكرة هكا ولا quelques idées تاع واش كاين واش ما كاش. Donc انا قلت نولي ان شاء الله، parce que ما درتش vraiment bien bien bien، قسمه كلينا قسمه درنا شوية برك نجاز الوقت. Donc قلت نولي ان شاء الله ونصور لكم، ندير لكم vlog واحد اخر وندورو très bien. وانا vraiment عجبني الحال، و j'espère نتوما تاني كيكون عجبكم. ولا ما درتوليش j'aime، ما تنساوش تخلوا لي j'aime وديروا لي abonner si مازال ما درتوش تانيك abonner. و voilà، نتلاقاو في la vidéo prochaine ان شاء الله. تبقاو على خير، bye bye.